السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة Arab English Learning، قناة تعليم اللغة الإنجليزية للعرب. How are you today? I hope you're all fine. درسنا النهاردة Let's read and write part 2 اللي هو الليفل التاني، المستوى الأعلى اللي بعد المبتدئين. هنتكلم عن الفولكانو. Let's start. الدرس ده مهم لكل الجونيور ليفل أو الجريدز. الدرس ده بيدرسوه الامريكان والبريتش وكمان المدارس العربي او مدارس التجريبي. بياخدوا الدرس ده لازم في الساينس اللي هو البراكين. Let's start reading. زي ما تعودنا بناخد المينينجز وبنحل عليها اسئله. Okay, let's start reading. Primary worksheets. Volcanoes. A volcano is a mountain. It has an opening that leads to a pool of molten rock from below the surface of the earth. Volcanoes can erupt if enough pressure builds up. Lava and hot ash will flow out from the volcano, causing a lot of damage to whatever comes in contact. المعاني volcano هو البركان، وبيقولك it has an opening يعني دايما البركان بيبقى له فتحة من فوق. الفتحة دي leads يعني بتوديك to a pool of molten rock يعني بيبقى تحتها زي حمام زي pool. احنا عارفين حمام السباحة صح؟ بس هنا هو بيشبه لك المولتن روك اللي هي الصخور الزائبة بسبب الحرارة الزائدة اللي في بطن الأرض. اوكي، بتقودك ل زي حمام كبير من المولتن روك. الفتحة دي زي ما احنا شايفين في الصورة كده بيبقى فيه ممر بيقودك لأوبننج فوق وتحت فيه pool of molten rock. اوكي، كل ده بيبقى under the surface of the earth يعني تحت سطح الأرض. Volcanoes can erupt، وكلمة erupt باللغة العربية يعني تندلع means to start. okay, if enough pressure builds up يعني لو في ضغط جامد من هي ال earth crust اللي هي القشرة الأرضية، بيبقى عليها ضغط من تحت بسبب اللافا دي بتبقى very hot. تيجي عند حتة معينة من الكرة الأرضية اللي هي بيبقى فيها ال earth crust very weak، فبتبدأ تكسرها وتعمل الاوبننج ده، وبالتالي بيبدأ يخرج اللافا والآش والحاجات اللي بتبقى inside the earth يعني under the surface of the earth، بتبدأ تطلع لبره. فبتبدأ تطلع من الاوبننج وبالتدريج بيتبنى mountain أو hill which is made of the lava. okay, lava and hot ash will flow out from the volcano. اللافا هي الحمم البركانية اللي هي لونها أحمر، هو عبارة عن سائل كده أحمر، والسائل ده بيبقى مكون من الحاجات اللي جوه جسم الأرض الذائبة بسبب الحرارة، بنسميها لافا، اللي هو السائل الأحمر اللي احنا شايفينه في الصورة ده. والآش هو الدخان اللي انتوا شايفينه ده، بيبقى عبارة عن آش هو الرماد اللي بيحصل بسبب الهيت بتاع الحاجات دي، بيطلع حاجة زي الدخان كده زي السموك محمل بتراب كده بنسميه آش. الحاجات دي هي اللي بتخرج flow out يعني بتخرج from the volcano أثناء طبعا عملية الإرابشن دي، causing a lot of damage to whatever comes to contact. طبعا بتدمر أي حاجة بتقابلها. طبعا الحكاية دي very dangerous لو في بيوت، لو في ناس it's very dangerous for people. So it causes a lot of damage يعني بتسبب دمار كبير جدا. Whatever comes in contact يعني أي حاجة بتقابلها أو تتصل بيها بتدمر. So volcano يعني إيه بالإنجلش؟ Let's read the definition. It is a mountain or hill that have been made from lava, comes out of a weak earth crust. زي ما اتفقنا هي بتبقى جزء من القشرة الأرضية ضعيف بيخرج منه اللافا والحاجات دي بيكون mountain أو hill. الهيل اللي هو الهضبة، والmountain اللي هو الجبل. ممكن يعمل جبل كامل من الجبل البركاني أو هضبة بركانية. What is a molten rock? It's a rock, metal or glass has been heated to a very high temperature and become a hot and thick liquid. يعني ايه؟ يعني molten rock ده عبارة اللي هي الصخور الزائبة دي بتبقى عبارة يا اما عن روك صخر، يا ميتال معدن، يا جلاس يعني زجاج. بيبقى بسبب درجة الحرارة العالية جوه بطن الأرض بيتحول إلى سائل سميك لونه أحمر، ده بنسميه برضو لافا. طيب دلوقتي بعد ما قرينا القطعة فهمنا معناها وعرفنا المعاني. We'll try to answer the questions from the text. Okay, the first question says, what is a volcano?
ايه هو الفولكانو؟ let's read. A volcano is a mountain. هو ايه الفولكانو؟ ايه هو البركان؟ عبارة عن جبل او hill زي ما قلنا. right? So the answer easily is a volcano is a mountain. أي volcano في الدنيا هو عبارة عن جبل. Number 2. What does the volcano opening leads to? الفولكانو opening دي بتقودنا إلى إيه؟ أو بتودينا لفين؟ Let's read. It has an opening that leads to a pool of molten rock from below the surface of the earth. زي ما اتفقنا إن الفولكانو في opening هنكتبها زي ما هي كده. It has an opening. ال opening دي بتودينا لحاجة زي حمام السباحة مليان الصخور الذائبة تحت سطح الأرض. The last question. What will flow out from the volcano? إيه اللي بيطلع من داخل البركان؟ Let's read. Lava and hot ash will flow out from the volcano. هل أنا مطلوب مني أكمل الجملة؟ No. كده أنا جاوبت على السؤال. So what comes out? Exactly. Lava and hot ash will flow out from the volcano. Thank you very much for listening and watching this video. لو عايزين نفس الورقة اللي في الفيديو هتلاقوها إذا أنتم متابعيننا على الفيسبوك والإنستجرام. links under the video. ما تنسوش طبعا تعملوا سبسكرايب قبل ما تطلعوا لو أنت لسه مش عامل سبسكرايب، ولايك and share عشان غيرك يستفيد. and see you very soon إن شاء الله. See you. Bye.